قالت ام كلثوم ديما، شنو لكم ديما ال quote نتاع اليوم؟ رجعوني عينيك لايام اللي راحوا، علموني اندم اندم على الماضي وجراحه. اهلا وسهلا بكم في الرد عند مادي. مادي يخش بيك لو فما اكتشاف اسمه 4 دقائق، 3 دقائق، شكون من 7 وانت طالع يا صديقي. ارحمنا يا اخويا ارحمنا، انا قلبه معبي. امدي مادي قلت لك يعجبني MC كاسح، مثل MC اللي يقول لك ال MC يحط يكتب، يحط ال beat، يحط يكتب، راهو ما يسيب، ما يفكش ستيلو الا ما c'est bon ياخو بايو، معناه القلم كيما نقولوا احنا في تونس، علاش كان صرتنا في تعرفوا بسيكو بسيكو يهبط لك 20 دقيقه، 14 دقيقه، 15، 12، كل اقل حاجة 12. علاش؟ خاطر كي يبدا يكتب c'est bon، no pass around، الامام الامام ولا خوف من الفقر. صليوا على النبي بالطبيعه، وكما عادة مواصلين على التنزيل. كان تفرجتش في ال réactionات القديمة نتاع ال beef، خاطر بالحق فما برشا ليبيين يجيو معنا في اللايفوات ويقولوا لي رانا ما في بالناش اصلا انت تعمل في réaction على ال beef، لذا نحتاج الدعم نتاعكم. العباد اللي تعمل فيديوهات تهبط، والا العباد اللي عندها اصحابها تبعث لهم اذا كان عجبكم بالطبيعة ال reaction نتاعي، وهذيك هو نستحق دعمكم على الاخر. قاعد الولاد من الاخر جيت نعيش في ليبيا، donc لازمني زاد وزوادي، راهو دعمكم مهم برشا و let's go. When I speak, they freeze. Crew so cold, make the mic sneeze, let the story unfold. Make it up blood, no cap, no clone. Every beat I touch turns kingdom zone. Give her a reaction loud and clear. Break the silence, shake the fear. Tune the streets to the world I claim. Say my name, define the flame. I don't chase hype, I ignite the spark. Lighten the chaos, shine through the dark. Break down bars, expose the scheme. Dream so big it splits the scene. Echoes run where the truth takes hold. Rebel heart with a soul so bold. Global faction, roots so deep. Deep for reaction, no time to sleep. Deep for reaction, no time to sleep. نفسية المريضة، حلمك يوم حل تقويضة، حال بلاد حكومة قديمة لكن okay، حط 2015 وحط له صوته. okay، donc هذه اول counter bar بصوتك انت، معناها عرفت نجاوبك بكلامك مش بكلامي. حال النفسية المريضة، حلمك يوم حل تقويضة، حال بلاد حكومة قديمة لكن بعقلية جديدة، هذا حال كرب حديدة، حال بنات الدور تلف، حال سكير ضياع وسع، حال الكر، حال البف، حال الحبر ما عاد يجف، كتيبة بدم على الحيوط، حال الطوط، حال زروط، خونا ما تفوتوش الخطوط، حالي دمر، حالي يمر، حالي عمرك مامك شمر، حالي ليكي متمرد وكي قدافي معمر، حال الفساد، حال البلاد، راس الخيط، حال الشات، حال الشعب كل ما يوقف طولي يبكي قبل حال البيت، حال الراب، حال زدم قانون الغاب، حال عضن تكشير انياب، واللي ما نصفاش نصاب، حالك. okay، حاطط track كامل، حاط part كامل نتاعو، ممكن خاطر على فاس قدافي معمر حاطط ال part هذيا. شعب مشرك، شعب على الموجة يتحرك، حال مورق النخفاف وفينا قاعد يبرك، حال الهود، حال الحدود، حال الجود بالموجود، حال المهدي MD King ازداد، وحال النمرود. حال المهدي معناها انت عملت لي shout out في trackك 2015 وتو جاي تسبني. okay، 2020 الرد، اوه، دخول بقوة. مهدي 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 سنة هي هو اسمه توباك تو مهدي ولا مهدي باك. MD مهدي. yo. اي yo yo yo. yo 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 yo، yeah. اي bounce، اي ال beat دبلو، ال beat لهنا، هنا beat اكثر، في اكثر energy، BPM طالع اكثر لهنا. بيع. MK Music motherfucker. اي. تو عايش حياة التوك قبل حياتك كلها سكس، دماغي ما تو عشت الثاق خاطر قبل حياتك كلها سكس. قلب رشاد باد ما نمشيش بالعكس، شن مشيت شن عطيت، ماشي بحنية اللكس، اكتب قول ما فركستك، شفتك على عيون الدكس، سكر في تكنيك. روح. روح قبل الدورة الجاية. صقر خش للسرب وشكله بيمشي في شوية باية، خيرك جاية مع الجاية ماشي مع الماشية، تعلق تستاك عقلك يتناك مع أول حاشية. اسمعني يا حاج مش موضوع انعاج، كان عندي موضوع نجيك ونرقدك في الانعاج، ما كان جيني عندي موضوع معاك نجيك وناخدك في الانعاش، معناها دنيا وراب ليك عقاب كما قال كلابي بيجي. okay nice bar. شفت بشعرة شعرة في راسي ما عندهاش، ومش موضوع نسب بغل جردهم نية بالحاج. بالنفط فيك والصدقة فيك ماشية وجارية، ما نلبش اللب الزامل زيك أحلى سارية. شد الطريق والهندي هندي وحريق، ما تشمخش في track يا صقر تعال اشمخ في اللاريا. دار الغولة ما تشمخش في track يا صقر امشي اشمخ في اللاريا. قول بغولة امتى في غفلة خش الغول، كمل ديما شادة طول مقطع دقة old school. تدوي على التحليل اسكت ما عندك ما تقولش، من بعد خالك يحلل فيك وصاحبك لي ود فيك بالبول. هادي شرب على وكول البحبوبة ترامادول، وامتى تصحى تعالى ندوي مرة توزن شن تقول. لما تصحي تعالى قول اه يا يا على وكول البحبوبة ترامادول. هلبة حبوب ترامادول. donc حتى كلمة قال انت في احنا نقولوا بالتونسي تبرني، معناها في بارانويا، لذا كي تفيق اروح نحكيو. انت تصحى تعالى ندوي مرة توزن شن تقول. هو توا ربي يهديه، donc يعني ربي يهديه وربي ان شاء الله يهدينا الناس الكل، لذا ما نتعمقوش ديما هكا. والله عجبتوني في ال comment، ما مش قاعدين نتعمقوا برشا في الخصوصية تاع العباد، خاطر حنقدروا ونحترموا سيد بطل الراب، وربي يهديه وربي يهديه ويهدينا الناس الكل. لذا بالحق معناها فما احترام بالحق ال 1500 ولا 2000 يتفرجوا في ال reaction نتاع ال beef هذايا، هما عباد سميعه نتاع راب يحترموا الزوز اطراف. لا ريت واحد سب المهدي، لا ريت واحد سب كينج زداد. عجبتوني فيها هذيا. قلت ربطت بالجوز تركم عندي beat switch. الاولاد راه فما في التقييم تاع اي beef ولا اي track فما points تربحهم، كلمات اكيد، les métaphores، تكنيكات، البيتات، راهم الفلوات، كل شيء يدخل في الكليبات، كل شيء يدخل في الحسبه. موضوع الكليبات باش نلغيوها الكل، خاطر فما تراكات فيهم كليبات ما لقيتهمش، لقيت كان كوفروات، واصلا فما كليبات qualité خايبه، لذا موضوع الكليبات نلغيوه، فهمت؟ Beat switch nice. مهدي كوكي. وامتى كوكي معناها يطبخ، مش كوكي ال rappeur، كوكي، كوكي معناها احنا نقولوا احنا قاعد يطبخ في الموسيقى نتاعو. تصحى تعالى ندوي مرة توزن شن تقول. قلت ربطت بالجوز تركم عندي منهم سو، قاعد زي قبل زي دوز بطلنا فهمت bro، خسرت حرب لك نفحلم وحتى الحلم يجيب flow، قد ما حسبت قد ما كسبت خسرت شوية خسرت slow. دارة جديدة دارة تانية الامور هانية، قلبت الفرية ضيقي والناس ما عادش تفنص، خير ما تخلص حق الكريه نقول للي ما شاف شيء. الا ما تخلص حق الكريه. دارة تانية الامور هانية، قلبت الفرية ضيقي والناس ما عادش تفنص، خير ما تخلص حق الكريه نقول للي ما شاف شيء. تو تشوف اصبر يا دريا واللي فايته نص عمري لحق لك تحف جري فكك من جو الشوز لك من كرانتي الكرانتي، ما عندناش في اللوهم كل شيء ينقال محسوب بالسانتي، كان كتب كل شيء يتقال محسوب بالسانتي، ياح معناها راني ما نقولش ما ندويش موضوع هكاك هكا ولا هكا، ندوي كان الصح. الخرط المنبع عند العصيان، حاطي صفر على القطران هاي ونقدم يا بقى. احنا منبع عند العصيان. ينقال محسوب بالسانتي، كان كتب بالخرط المنبع عند العصيان، حاطي صفر على القطران هاي ونقدم يا بقى بوندي. وليت وهم زمن لزب قطع زكم البيت برو، تليفون فيد القواد قال في جديد يا خذ اللب ماهوش وهم وريلا الشات اللي جاني كيف مشمشت لو قدام حوشهم طفيت كان اللي يجيني كيما اللي مجيت. اوه هنا دخلنا في فهمت علاش قلتوا لي على الرابرات الاخرين، لاني فسرت في ال track بتاع كينج زيت اني من بعد نرجع لتراكات المجي وتراكات الزوفري الكل، معناها كي كمل ال beef هذا يقولوا لي تو فما بكيت تو جيني واحد يقول لي راهو track ام جي هذا موجه لل track هذايا نتاع تنولي تاش نعمل قبل ما نسمع track ام جي نسمع طول ال track اللي هو موجه ليه باش نعرف ال counter bars، فهمتوه؟ تو بعد ما كملوا ال beef هذايا واحد يبعث لي كل track من ام جي ولا من زوفري شنو رد وشكون شنو البار اللي موجه له باش نقدر انا عارف القصه. في جديد يا خذ اللب ماهوش وهم وريلا الشات اللي جاني كيف مشمشت لو قدام حوشهم طفيت كانك تبي تمور مور الاكل استك وخذ الشور ضل سطر في سطور تبكش اللي يلف ويدور عرات اللي كان مستور وصلت المعنى في سطور نيك انت والمشهور تمات تفلت وجاي بنزور عندي كلام بارات ما تتمش وال beef اللي فتحت نتمه ما نشدش داري بالزوام الفوق الحاجه يكون في لمه تظبط تقول هارب عقلك خرب عايش في وهمه دير اللون جيك في المكان اللي انت تحب سكمه نيك. قال له يعني انت اختار موعد دير لون معناه اختار موعد ولا اختار بلاصه ونجيك ونحكي، معناها ما تلعباليش باندي. wow that's good، نحب العباد ال real. يعني خطيت فما حتى في تونس ولا في الجزائر ولا في المغرب. فما ساعات عباد تقول كلام في ال beef ات اللي هو او شدك يكسر لك راسك ونشدك نقطع بيك الفرش ودرا شنو ودرا شنو، في الاخر يطلع بس تريشق، في الاخر يطلع ربنا ما خلقتني دقائق الطرف قازهم ولا قد الطرف ويستبندا. ما يهمني حد وهم الفلاله زنطيت قرد في الهدف تسمع الهدف، في الدسات تسمع الخرد، كيف ما تبي احسبها حسبة بوف تنايك. في الهدف تسمع هادف، انا في التراكات الهادفة انا مريقل، في الدسات تسمع نو باسا ناو اشتقتي فوق. الفلاله زنطيت قرد في الهدف تسمع الهدف، في الدسات تسمع الخرد، كيف ما تبي احسبها حسبة بوف تنايك فرد، يتلاقى فلان مع فلان وتوا تشوف الارض حتى البلاكي قال لي فوت بغل وكلب حشيش. فرخ دماغ في 2012 فوق 16 اخواتك جنون تكون في الليل كلها خفافيش، سبتهم لي سب اليوم منيك اللي قال ما تجيش. سب واو. اخواتك جنون تكون في الليل كلها خفافيش، سبتهم لي سب اليوم منيك. سبينا بأمة بعضنا، donc منيك اللي يقول ما تجيش. اللي قال ما تجيش قديمش خشم كلب خشوم من قام وانا مكسرهم عالضراي ما تسمع تستك انا سمعوا تفشلهم دياد وما بنفوت لهم ابن برا تريس اسالهم ليش اطلع مع شوله وطلعوا روحهم شونا مش شفشاك في وسط ال track ولا داك راسي وشاك علاش مستكوف باللي معاك خايف بروحك تتناك تمناك وبنجاح. علاش مستقوي باللي معاك خايف على روحك اللي تتناك وحدك. واللي خش معاها تناك الدروك نفرض في التوك مش عامل همبرجات في بلاك، خلي العجلة تدور خلي الدور عقرب الساعة، كانك بتعد تغلط للزبه البزوه يا جماعة فريل كل كان فاك يا ريل حتى كان وجاعه البغل سكت ما ردش خاف نضل القواد متاعها مركز فيا شن صنعت اسكت نيك شن سمعت نخنقت الريق بلعت قدم خلك سمعت رجعت فتف. اوه حلو ال flow هذا، اوه حلو لما رجعت انا حلو التكنيك نفعت انا متاع مركز فيا شن صنعت اسكت نيك شن سمعت نخنقت الريق بلعت قدم خلك سمعت رجعت في التفكير في اختلاف والمسافة نيك بعد مش جاية مع المزبل قاعد في قناتك حاب وعد تجي الدورة ما تلقاش شوف دير برمتك عدك كان مرمدك تعالى لي وكون قد كلمتك ما تسبش حرمة حد ما فيش حد يسب لك حرمتك كان ما تسبش حرمة حد ما يسب لك حرمتك. عجبني respect. نصب عندك ركرت السطح عشان تفتر افتح بيبان سكر بيبان افقع بيبان طلع على البال. bro technically MD مهدي رابح بفرق كبير. ممكن كي زاد شي يبهرنا من بعد والا تصير حاجة. حد الان technically beat ات flow ات تك معناها ممكن تعرف علاش راني نفسركم حاجة، انا راني فاهم. لو كينج زاد ممكن وقتها خاطر اسم كينج زاد معروف اكثر من مهدي، لذا مهدي لازم يخرج 200% ولا 300% معناها طاقته الكل باش يبان في ال beef، باش يقولوا هذايا عنده امل انه يربح كينج زاد اسم كبير، فهمتوا؟ كينج زاد عنده هو ما عطاش، ممكن ما عطاش طاقته الكل، فهمتوا شنو نقصد؟ لو كده مثلا نعطيكم exemple باش تفهموني، معناها لو فرضنا باش تلعب مش قلة معناها مش نقول اني مش نستصغر من مهدي mais كاسم، مثلا تلعب في ايطاليا تلعب بالميلان واودينيزي، اودينيزي لازمها تلعب تعمل قوة أكثر وتتعب أكثر باش تربح الميلان. الميلان عادي تلعب عادي باش تربح، فهمتوا شنو نقصد؟ خاطر الميلان تاريخ واسامي، فهمتوا؟ انا بالدراع لو المستشفى في باريلا مشكلة تويت تشوف في روحها بدا جودزيلا والمحبوس مطلوق bro لكن مطلوق في شيلا بتقول لي ناس دامية حتى انا بنقولك كويس اش حتى الطارقة باش اللي يجي يركب يا بعيص وتريس ما عادش تقول دورت وما لقيتهاش ال game بدا ب 116 وانتو اللي سمحتوا فيا نعاش يا ولمتي جات الهبلة وفي عداد عمره بيلعب لا فيك مسينا نصب له خط نار من بيقرب له خلي البوف. الام دي جي يلعب له وبعدين عمره يعملها وبعدين عمره يلعب له. جات الهبلة وفي عداد عمره الام دي جت الهبلة وفي عداد عمره باش يلعب له، واو. لعب لا فيك مسينا نصب له خط نار من بيقرب له خلي البوف يلبس دبله الزامل ما عمريش نحسب له نعرف مسلم المتمرد كانك مسلم شد القبلة ما تلقاش. نعرف المسلم المتمرد كانك مسلم برشة القبلة، effectivement معناها literally شد القبلة. حد قايم ما تلقاش حد ملايم نعرف اللي كان مستور وفي العار متاعهم هايم حط الرايم جنب الرايم لنا معنى الرايم دايم الخير. حط الرايم جنب الرايم خاطر لنا معنى الرايم دايم، واو W man. روحك تنكر خط روحك راك توا عايم كلها تدرز لك ويها تدرز لك حتى سكتها يا ما تتخش تدوي تلبس تطلع جتها فيديو في عمر المختار يا زبيط الحتة تبعية العاصمة عصيان هي اللي حط الخطة قلت دواك تحت لسان ديما تتغوط يا man ديما تتغوط. حط دواك تحت لسان، الله الله الشيخة. الشيخه. وطع الحمر ديما تدور في كل مكان، تسكن في عنزارة وتتوهم من زمان. حررت الأميرة زمان، شكل في جبانة الطليان. ما عادش تطلع للشارع، البس خمار وتخمر. بيقول شفرية اللي كان الرسم تعمر. بيني وبين نفسي نسيت في الخلايا تتدمر. مش MC، MD مهدي AKA القدافي معمر. مانيش MC، انا ال MD مهدي AKA القدافي معمر، واو. واحد واحد واحد، عد بالواحد، راجي دورك. تقول نعلم وانت النمر يعدلك في سطورك واللي لهنا مانيش لهنا كنت تنجم تعمل تكنيك في الراس وقتها، واحد واحد. ريت لهنا كنت تنجم تلعب على التكنيك، تعاود يتفصل واحد واحد واحد، تلعب على التقسيمه هذيك. okay، اما good. واحد واحد واحد، عد بالواحد، راجي دورك. تقول انا دورك، تعاود نفس التكنيك. نعلم وانت النمر يعدلك في سطورك، واللي رقص break زي قبل نسيت خيرك. الراب في طرابلس كلها pro، وانت عشان حرك شعيرك. ما تقولش صارت، ما تقولش ملوح، حدك بلاك توصل لبلاك وجبات وتروح. باع وروح وكيف روح فتشة، ما تشوك الهندي في رجلي انت تقوت على النتشة. كلاك boom fire، اللي زيك يقعد حاير. تسمع راب من ودنك تقول لك شن مداير. ما تفهمش عالطاير، عكس تفهم شن صاير. ما عجبكش نزل من فوق ولا انت بزيت دراير. الكلب اللي ما يدير شن بيدير كان شنبح. يسرك وهم وخلينا ندوو في الصح. عكس في القانون ووري سنونك للسرح. قانون العصيان مش دستور لبلاد القح. قال لك هنا قانون العصيان مش دستور لبلاد بالطبيعة ما نجموش نقولوها وما نقولوهاش. okay، ذي عرفتك، ذي يعجبني التمرد ذي، راه حتى احنا متمردون لهنا. هنا عندنا ناس متمردة متمردة، راه nice. نحب حقيقة هذيك هو راه rappeur، راك تكون ضد ال système، ضد المنظومة، ضد الحكومة. لازمك تحارب على مشاكل الشعب مهما كان. rappeur يلحس لل système ولا يلحس للدولة ولا متعاون مع الدولة باش يبيض لهم صورتهم، مش rappeur، هذا اسمه snitch، سن قواد، سن كلب، خازوقي خازوقي. عكس في القانون ووري سنونك للسرح. قانون العصيان مش دستور لبلاد القح. قال لك خوي الكبير لكن في مجمع، ما باش يقول لك لفت كبير ويخلي جماعة تسمع. قد ما يدور الوقت قد ما تدور الدنيا وتسمع، والمفرخ اللي تبقبق في الحضانة كلها تجمع. اسمع، مازال ما قلت شيء، كيف دي بنقول عندك جاد دراعك شمر جريه بجريه في ال old school. كازابلانكا ويا فرام وظبطك زين، شن تبي تقول مهبول. والسكنة في الهندي من يوم البوخة فزول. مش ضروري في هولندا يا طرابلس في كازابلانكا، تم الطرحة في لوكاندا تتصنف مش راجل خنطة. سمي روح الماكينة في تركينا قالب بورندا، قالب طقطقة بينا ويبينا نوصل من عنده. اللي عنده شيء مثل واشرب ريد بول ويبي يطير، اللي عنده موس ينفذ واللي عنده سلاح يدير. صاحب الموس كيف نفذ، انت في سنك قاعد صغير. احنا فاهمينها وهي طايحة من قبل ما تبدا تطير. احنا فاهمين هالحكاية من اللي هي الطيحة من قبل ما تولي تطير. عارف شن موضوعك صبي خاش في الكار جديد. الطبس تلوح في التطبيصة تناكل عباد. هذا اللي كلام طبس نبيك لا تنقص لا تزيد. بيدي رقدك في الطبي مش قدرك نجبد لا حديد. ما صورت في تاجورة لكن العكس في الحميدية. غير انت واسكن فيها بعدين تو نديروا لك جية. من غير وهم عندك رقمي وتقدر تتصل بيا. هي كساد كساد غدوة تو نجيك العشية. يا من غير وهم عندك نمرويا رقمي تنجم تتصل بيا. هي كساد كساد، هي تنكد تنكد، هي قال قالك أتن غدوة نجيك العشية. 2011 ترقص في break واسمك مش موجود. جاي بيعطي الحصة الأولى اللي عطاها للنمرود. تعرفني زين من غير ما نعرف بنفسي. ما تسميش ديوان العاصمة سمي أبيع نفسي. والله ابن حلال. زين من غير ما نعرف بنفسي. ما تسميش ديوان العاصمة سمي أبيع نفسي. ما تسميش تراكك ديوان العاصمة، سميه أبيع نفسي. واو، that's good. هذا احسن part قال، هذا احسن part. حط فصل، يقصد ما يقصدش، به كتاب ابيع نفسي هو كتاب نتاع ادولف هذاك هو، ال hit، باش ما نقولش اسمه باش ما نبصيش في اليوتيوب. عنده كتاب اسمه ابيع نفسي، انسبيرا منه اسمه مرجان احمد مرجان في عادل امام في فيلم مرجان احمد مرجان سمى الديوان ابيع نفسي. فيه احسن قصيده هي الحلزونه يما الحلزونه خبيني يما يا حلزونه. الحلزونه انتحرت كانت تعبانه تعبانه تعبانه، والحلزون خبطته عربيه في ميدان التحرير، ميدان التحرير. nice MD. بالمناسبة دي أنا بهدي لسيادتك الكتاب ده. كتاب إيه؟ ده ديوان شعري كتبته اسمه أبيع نفسي. عنوان صادم، عنوان شيق. ديوان شعري من تأليفي اسمه أبيع نفسي. واو، W مادي، unpopular. ممكن فما عباد، ممكن من بعد ما كينج زد يقتلنا بال track الجاي، خاطر برشا عباد قالت لي ال track الجاي وال track اللي بعده نتاع كينج زد هو الاحسن track. حد الان مهدي W man، عملت اقوى، اني عرفتك اللي اكثر من ال performance تاعك، معناها over performance عملت، معناها عملت اكثر من اللي ما كان منتظر منك، وقاعد تفارع في اسطورة كما كينج زداد. لكم يهمني شكون حد الان عجبكم احسن بار سمعتوه. بالطبيعة دعم تعليقاتكم نقراهم الكل التعليقات، والى اللقاء. If you felt the vibe, you know the deal. Hit that like, make it real. Subscribe, stay tuned for more different reactions. We break the score.